ان شاء الله في الفيديو ده اصدقائي هتكلم عن موبايل من ريلمي في الفئه السعريه المتوسطه وهو ريلمي 11 4G. اتكلمت في فيديوهات قبل كده عن سلسله ريلمي 11 اللي بتدعم خدمات ال 5G. لو حابين تاخدوا فكره اللينكات في خانه الوصف. المهم علشان ما اطولش عليكم هنعرف في الفيديو المواصفات والمميزات والعيوب وفي النهايه هتكلم عن السعر. بس الاول صلى على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للريلم 11 4G والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر او الاطار الجانبي، والواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز. التصميم رائع وشيك ومفيهوش اي مشاكل. الموبايل بوزن 180 جرام والسمك 8 مللي، والموبايل طبعا بيدعم شريحتين اتصال مع تركيب كارت ميموري وشبكات الاتصال والانترنت قوية. والموبايل بيدعم بصمة الاصبع موجودة على زر الباور، وبيدعم بصمة الوجه او خاصية الفيس انلوك التعرف على الوجه. والموبايل بيدعم خاصيه NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم برضه خاصيه اوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشه خارجيه من خلال منفذ الشحن. وللاسف يا صديقي الموبايل بيدعم سماعات مونو عاديه مش سماعات الستيريو، ولكن بيدعم ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج اثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات او في مشاهده الفيديوهات. والموبايل بيدعم مدخل سماعات الاذن، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 13 مع واجهة ريلمي يو اي 4.0. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الريلمي 11 4G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. وأولا البطارية واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي أمبير، وشاحن سريع بقوة 67 واط هيشحن 100% في 45 دقيقة، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات سواء في الألعاب أو التصفحات أو في أي استخدام أنت عايزه. اما مساحه تخزين الريلم 11 4G، الموبايل باصدارين. الاصدار الاول رام 8 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت. وزي ما قلت لكم الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحه الخارجيه. اما شاشه الريلم 11 4G بتكون قويه من نوع السوبر اموليد بحجم 6.6 بوصه بجوده الفول اتش دي بلس على شكل الثقب. بتدعم معدل تحديث 90 هرتز هيفرق في سرعه الشاشه بشكل كبير، وكثافه بكسلات 411 بكسل لكل بوصه. والشاشه عليها طابع حمايه من نوع كورونينج جوريلا جلاس الجيل الخامس. وطبعا الشاشه بتدعم الوضع الليلي ووضع حمايه العين. الشاشه من اهم مميزات الموبايل وهتقدم اداء رائع في كل الاستخدامات سواء في الالعاب الخفيفه او الالعاب التقيله اللي الرسومات بتاعتها بتكون عاليه زي لعبه بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير. هتقدم اداء سريع، واللي هيفرق في كده معدل التحديث 90 هرتز مع جوده الشاشه العاليه. وكمان الشاشه في الاستخدامات العاديه او التصفحات العاديه زي الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور هتقدم اداء قوي والوانها متناسقه جدا. ده بالنسبه للشاشه. نيجي بقى لاداء الموبايل. المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا اصدقائي بيجي من شركه ميديا تك هيليو جي 99 ثمان النواه بدقه تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقه. اما المعالج الرسومي مالي جي 57، المعالج هيقدم اداء قوي في كل الاستخدامات سواء في الاستخدامات العاديه زي ما قلت لكم التصفحات في الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور، او حتى في الالعاب الخفيفه والالعاب التقيله. بيقدم اداء رائع، اداء سهل وسريع وسلس، وشفناه قبل كده في الاوبو رينو 8 تي 4G. قدم اداء رائع في كل شيء حرفيا. نيجي بقى لكاميرات الريلم 11 4G. الكاميرا الاماميه بدقه 16 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.5، وبتدعم ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي واشاره الكف والالتقاط المتتابع. وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل ومعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه هتقدم اداء كويس، مش اداء عالي ولا اداء ضعيف، اداء متوازن. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتكون ثنائيه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 108 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8. اما الكاميرا الثانيه بدقه 2 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4 للعزل والبورتريه. طبعا الكاميرات الخلفيه بتدعم اوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي والتصوير البطيء، وبتدعم الالتقاط المتتابع والمؤقت الذاتي واشاره الكف، وتصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانية. برضو من اهم مميزات الموبايل الكاميرات الخلفية واللي بتقدم اداء رائع حرفيا من حيث الجودة والالوان. هتاخد صورة رايقة واضحة ما فيهاش اي مشاكل. اما الوان الريلم 11 4G الموبايل بلونين بالاسود والذهبي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى لمحتويات علبة الريلم 11 4G. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وموجود راس الشاحن بقوة 67 واط وكابل يو اس بي تايب سي، والجراب لحمايه الموبايل، ودبوس معدني لاستخراج شريحه الاتصال وكارت الميموري. وموجود برضو في العلبه دليل البدء السريع وشهاده الضمان. تعالوا مع بعض نعرف مميزات وعيوب الريلم 11 4G. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات.
هبدأ أولا بالعيوب. من عيوب الريلم 11 4G مش بيدعم سماعات السيريو ولا بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، وحواف الشاشة السفلية كبيرة نوعا ما. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الريلم 11 4G بيدعم خاصية NFC للدفع الإلكتروني الذكي أو نقل الملفات عن قرب. ومن مميزات الموبايل البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، والشاحن سريع بقوة 67 واط هيشحن 100% في 45 دقيقة بس. وبرضه من مميزات الريلم 11 4G شاشة سوبر أموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 90 هرتز، فبالتالي هتاخد أداء سهل وسلس وسريع في كل الاستخدامات وخاصة في الألعاب التقيلة، وكمان ألوانها متناسقة جدا. ومن مميزات الموبايل المعالج بيقدم أداء رائع في كل الاستخدامات حرفيا وخاصة في الألعاب التقيلة. وبرضه من مميزات الموبايل الكاميرات الخلفية بتقدم أداء ممتاز من حيث الجودة والألوان، رغم إنها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، ولكن هتاخد صورة رايقة وواضحة ما فيهاش مشاكل. وكمان في تصوير الفيديوهات بتقدم أداء رائع. وبرضه من مميزات الموبايل شبكات الاتصال والإنترنت قوية وبصمة سريعة. واخر ميزه في الريلم 11 4G بيدعم منفذ سماعات الاذن علشان تشغل سماعات الهاند فري براحتك. ده بالنسبه لعيوب ومميزات الريلم 11 4G. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر الموبايل. هقول السعر بالعمله المصريه، ولو انت عايز تعرف السعر باي عمله يا صديقي العزيز سيب لي تعليق وهرد عليك فورا. سعر الموبايل بالنسبه للنسخه الاولى رام 8 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 8500 جنيه، الموبايل بضمان دولي. اما سعر نسخة الرام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 9000 جنيه، وبرضه الموبايل بضمان دولي. ده سعر الموبايل بالمصري. زي ما قلت لك يا صديقي العزيز، لو انت عايز تعرف السعر باي عملة سيب لي تعليق وهرد عليك فورا. وحاجة مهمة جدا لازم تعرفها، السعر قد يختلف بالزيادة او النقصان على حسب الدولة او على حسب الاسواق. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام.